بالنسبة لطريقه الحصول على حمصه معلكه كتجي ممتازة من ألذ ما يكون كاقتراح للعشاء. كناخذ كمية من المحمصه، غادي نضيف عليها القليل من الملح، الزبدة، ثم غادي ندير الماء غليان مع التحريك المستمر. غادي نخلي الكل حتى يغلي ويعاود مع بعضياته. دائما كنخلي ديك المغرفه باش نضمن ان المحمصه ديالي تبقى منفسه. كنبقى نحرك وهي كطيب، كنبقى نحرك وهي كطيب حتى كطيب معايا تماما، ونقلبها نلقى هذيك المحمصه ديالتي راه طابت. في هذه الاثناء غادي ناخذ نصف لتر ديال الحليب، غادي نضيف ليه 2 معالق ديال الحليب ديال نيدو. هذا هو السر ديال التعليكه ديال هذه المحمصه باش كتجي معنا معلكه وكتجي لذيذة بزاف. كنخليها حتى كتنشف تماما عاد اللي كنضيف الحليب، نحرك حتى كيطيب، ونقدم المحمصه ديالتي بالصحة والراحة، مرفوقه مع القليل من التمر، او اللي كيحب العسل يمكن له انه يقدمها مع العسل الحر. انا قدمتها مع التمر وبالصحه والراحة.